السلام عليكم البنات. اليوم جبت لكم هذه الوصفة تاع هليله الكاوكاو. كانت عندي طلبية تاع 40 حبه، قلت نشاركها مع خواتاتي. شوفوا كيفاش جات شابه بزاف. وهذه الوصفة خاصة بناس معسكر، يعني احنا المعسكريين كشغل نبغوا هذا الكاطو. نروحوا للمقادير. قبل نروحوا للوصفه تاعنا بغيت نوري لكم المارغرين اللي نخدم بها انا. هذه ماشي publicité ولا، mais انا بغيت نوريها للبنات اللي دايرين مشاريع في الدار وباغين يخدموا بحاجة شابه بصح moins cher. انا هذه بالميرا مليحة للكاطو. هنا انا درت 500 غرام مارغرين. هنا في 250 غرام مارغرين نديرو كاس الا ربع، يعني انا في 250 غرام، في 500 غرام مارغرين درت كاسين، كل كاس منزوع منه ربع الكاس. هنا انا حطيتهم هكا في bol. وهنا نضيفو 4 صفار بيض، صراحة هذه الوصفة تجي بنينة بزاف، يجي فيها البنة الكاوكاو شابة بزاف. ما هو كاين حنايا هنايا في معسكر كاين اللي يخدمها باللوز، كيما انا جداتي تخدمها باللوز. هنا نديرو la vanille، نديرو la vanille، نديرو عطر الليمون، نضيفو هنايا عطر الليمون. ولازم هذه الوصفة لازم لها تتضرب بال batteur. هنايا باه تضمني كامل المكونات دخلوا في بعضهم. وهنا بعد ما خلطنا كاع المكونات بال batteur نزيدو 6 ملاعق زيت. هنا في 250 غرام مارغرين نديرو 3 ملاعق، وفي 500 غرام مارغرين نديرو 6 ملاعق. هنا لازم المكونات تاعنا كاع يدخل فيها الزيت، يعني لازم نضربو مليح بال batteur هذاك الزيت باه من بعد كينا ما تخرجهناش la pâte. وهنايا نضيفو ربع كاس مزهر ونخلطو المكونات مليح. ونزيدو نضيفو كاس كاوكاو. هنايا الكوكاو ماشي شرط ديرو كوكاو، يعني ديرو مكسرات، ديرو لوز، ديرو اي حاجة تكون عندكم. انا كان متوفر عندي الكوكاو خدمت به. هنا بعد ما ضربنا كامل المكونات نبدو نضيفو في المايزينا. هنايا درت المغرفه الاولى، هذه الزوجة، ونضيفو المغرفه الثالثة، يعني درنا 3 مغارف مايزينا. ونديرو كيس خميره كيميائية، يعني وحده la levure. في 250 غرام لازم ديرو مغرف la levure، مغرف صغيرة. وهنا الفرينة اللي نخدم بها هذه ثاني مليحة للمشاريع، جاية moins cher. نشريها 4000 للباكيه، يعني هي رخيصة في كامل في كاع الفرينة اللي راهي متوفرة في المحلات. هنا نقعدوا نلمو في العجينة، نتحصلوا على عجينه كيما هكا جاية طرية. شوفوا كيفاش دايرة، شوف الملمس تاعها طري، يعني ما يلقاش تكون يابسة. وهنا نقعدوا نشكلوا في الكرات تاعنا. هنا لازم الكره تكون 30 غرام. هنا نبدو نوزنو في الحبات تاوعنا، لازم كاع يكونوا كيف كيف، باه الحبات تاوعنا كاع يجونا كيف كيف. هنا باه ما تجيناش حبه كبيرة وحبه صغيرة. وهنايا بعد ما شكلت الكويرات كاع تاعي، انا جاتني هنايا 55 حبه وحبه صغيرة. وهنايا قليت الكوكاو تاعنا ودرت شوية بالقشور وشوية بلا قشور، يعني باه تجيني هذيك ال couleur تاعها الاحمر. وهنايا درت البيض اللي بقى لي من الحبات تاوعي تاع الصفار اللي درتهم. وهنا نبدو نشكلو في الحبات تاعنا. هنايا نحلوها غير شوية من الوسط، ومن بعد نقعدو نضغطو على الحواف تاعها باه يتشكلونا. هنايا شوفوا هاي هنا كيفاش. شكلتها. هنا نجيبو بياض البيض. شوفوا هنايا، هنا بغيت نوري لكم هذه الفكرة، بصح من بعد كي نوريها لكم مليح في ال plat تاع الكوشة. هنا نجيبو بياض البيض وندهنو الحبة تاعنا ونديروها direct في الكاوكاو. وهنايا في هذه المرحلة لازم نضمنو كامل الكاوكاو راه في الحواف، ما يليقش تكون ما تجيش هكا ناقصه كاوكاو ولا ما فيهاش كاوكاو بزاف. هنا شوفوا انا كان باقي لي من تحت شوية ما قاسهاش كاع الكاوكاو، يعني نروح نزيد شوية بياض البيض ونعاود نرجعها في الكاوكاو. هنا بغيت هنايا تعمدت درت هذه الخطوة باش كامل تشوفوا باللي لازم هذا الكاطو يكون فيه كاع الكاوكاو من الجناب. هنايا نجيبو هذاك ال bouchon تاعنا اللي وريته لكم في اول في مي شكلت الحبة. هنا لازم نديرو هذاك ال bouchon يعني ونضغطوا على الحبة شوية باه تعطينا هذيك la forme مدورة. هنا نعاودو نمسحو plan de travail تاعنا ونبدو نعاود معاكم حبه واحدة اخرى نبدا نشكل فيها. هيا كيما شكلتها كيما المرحلة الاولى، ندير لها بياض البيض ونعاود نحطها في الكوكاو. طريقه سهلة، ماهيش حاجة صعيبة ولا. وهنايا نقعدوا نديروا لها في الكوكاو ونديروهم كاع في الاطراف، ما خلوش ولا جهة خاوية. ونديرو ثاني هنايا نزيدو نحطو ال bouchon هنايا تاعنا ونضغطو على الحواف باه يجونا ملمومين وتجي الحبة تاعنا متحوفه. هنا انايا نعمر كامل ال plat تاعي وندخلها الطيب ونرجع معاكم. وهنا بعد ما طابت لي الحلوة تاعي، ها هي وينه كيفاش خرجت magnifique، خرجت شابه بزاف. هنايا الزبونه تاعي من داتها قالت لي خرجت ما شاء الله وعجبتنا، قالت لي خرجت شابه. وانا ما خدمت لهاش غير هذه خدمت لها فيها 40 حبه، وما تبقى لي من هذه 40 حبه زدت درت الشكل هذا الثاني، نصه كاوكاو ونصه شيكولا. شوفوا كيفاش خرج ما شاء الله. وهنا ما عليا غير نقول لكم انتهلاو في رواحكم، وما تنساوش ديروا لي j'aime و abonner وخلوا لي رايكم في التعليقات. bye bye.